كنت واقفة لابسة فستان الفرح، واقفة قدام المعازيم وبابا وأهلي. مستحيل، صدقوني دي مش أنا، والله العظيم أنا مظلومة. ما عملتش كده يا ناصر، ما عملتش كده يا بابا، صدقني. قرب مني بابا وضربني بالقلم قدام كل الناس اللي موجودة. فضحتينا بقى انت يا نورة، يطلع منك كل ده يا بنتي؟ معقولة انت تعملي فيا كده؟ والله العظيم يا بابا مظلومة، انا ما عملتش اي حاجة. انت ازاي يا بابا مش واثق فيا وفي تربيتك؟ معقولة بقى انا ابقى بالاخلاق دي اللي في الفيديوهات المعروضة قدامكم؟ مش انا والله. في الوقت ده اتكلم ناصر العريس: الحمد لله ان احنا لسه على البر وما كتبناش الكتاب، وربنا كشف لي حقيقتك قدام الناس كلها. فضحتك ظهرت قدام الكل يا ست هانم. خسارة فيك الفستان الابيض اللي انت لابساه ده، بجد خسارة فيكي. حتى حبي كمان خسارة فيكي، وسابني ومشي قدام الناس كلها. معقولة ناصر يصدق فيا كده وصدق ان الفيديوهات اللي موجودة على شاشات العرض دي تبقى بتاعت انا؟ معقولة؟ اكيد ما كانش بيحبني، لان لو كان بيحبني كان هيبقى واثق فيا. فضلت ابكي وانا منهارة، الكل كان واقف يبصلي. بابا واقف على جنب وكان حزين قوي، ما كانش عارف يتصرف ازاي في الفضيحة اللي حصلت. قعد يقول لنفسه: عمر ما كنت اتوقع ان انت يا نورة تعملي فيا كده. معقولة الفيديوهات اللي انا شفتها دي؟ معقولة بس يا ربي؟ طيب هتصرف ازاي في الفضيحة دي؟ والناس اللي مش هتبطل كلام دول ما بيصدقوا. وفجأة في ايد اتحطت على كتف بابا، وكانت ايد ادهم دراعه اليمين في الشغل. دايما بيكون جنب بابا طول الوقت، وبابا بيحبه قوي، بيعتبره زي ابنه بالظبط. قال له: هنتصرف ازاي دلوقتي يا صلاح بيه؟ المفروض ان الفرح خلاص على كده باظ، يبقى لازم بقى نمشي الناس ونلم الليلة دي، ولا حضرتك عندك رأي تاني؟ بابا سكت شوية وبعدها ابتسم وبص لأدهم، قال له: ايوه انا ليا رأي تاني. ومين قال بقى ان مفيش فرح؟ لا في فرح، بس هيبقى في تعديل بسيط كده. انت اللي هتبقى العريس مكانه اللي اسمه ناصر ده. علشان خاطري يا ابني انقذنا، عشان ارفع راسي في وسط الناس. لو لغيت الفرح دلوقتي الفضيحة بتاعتي هتبقى بجلاجل، وسيرتي هتبقى على كل لسان، والاعلام بقى ما بيصدق، وانت عارف ان انا شخص معروف وسط كل الناس. ادهم ولا مرة رفض لبابا اي طلب، وافق من غير اي تفكير. اي حد مكانه اكيد كان هيتصرف كده، لانها بالنسبة له هتبقى جوازة لقطة. لو سابها بقى يبقى غبي، لان بنت اغنى واحد وما عندوش غيري. كنت واقفة وببكي وصاحباتي كانوا واقفين حواليا. قررت ان انا امشي وارجع البيت. لقيت بابا بصوت عالي: يا جماعة، انا اكتشفت ان ناصر هو اللي عمل الحركة الغبية دي علشان يسيب بنتي. اللي في الفيديوهات دي ما تبقاش بنتي. كل الفيديوهات اللي حضراتكم شفتوها تبقى فيديوهات متركبة، وانا واثق في بنتي كويس قوي. علشان كده هجوزها للشخص المناسب، لواحد يصونها ويعرف قيمتها، والفرح هيتعمل، بس العريس هيبقى ادهم. اما ناصر ده فحسابه معايا بعدين. طبعا كنت واقفة ومصدومة. معقولة هتجوز ادهم؟ انا عمري ما كنت اتوقع ان في يوم من الايام ادهم ده يبقى جوزي. لما عرضت لقيت بابا اتحسب عليا، ولقيته جه جنبي: خلي الليلة دي تعدي على خير. انا ما صدقت ان الناس صدقتني. مش عاوز مشاكل اكتر من كده، كفايانا فضايح. بس يا بابا ادهم ده يبقى شغال عند حضرتك، يعني مش من مستوانا، وكمان انا ما بحبهوش. قال لي: احنا مضطرين علشان الفضايح، ما عندناش اي خيار تاني. واسكتوا خالص وما اسمعش صوتك، ولازم تضحكي وتبيني ان انت فرحانة قدام الناس. طبعا ما كنتش مبسوطة خالص، ولا حاسة ان انا عروسة. ازاي بعد اللي حصل لي ده هحس بأي فرحة؟ قلبي كان مكسور قوي. معقولة ناصر حب حياتي يتخلى عني بالسهولة دي علشان شوية فيديوهات مفبركة معرفش مين اللي عملها؟ يتخلى عني كده؟ يا دوبك المأذون كتب الكتاب وشوية ورجعنا على الفيلا بتاعتنا. كنت راجعة البيت وانا مهمومة ومكسورة، مش مصدقة اللي حصل لي ليلة فرحي. كان احساس صعب قوي. بعد شوية بابا قعد ينادي على ماما ومراته التانية. اول ما وقفوا قدامه: بقول لكم ايه، ادهم من النهاردة واحد مننا، مش عاوز اي حد يضايقه في البيت ده، انتوا فاهمين؟ ردت ماما: انت خايف على منظرك قدام الناس تقوم تجوز بنت الواحد زي ده؟ ازاي تجوزها لواحد اقل منها؟ قال لهم: ماله ادهم يعني؟ مش احسن من اللي اسمه ناصر؟ وبعدين ادهم ده راجل قد الدنيا، مش لعنة يعني. يلا يا ادهم خد مراتك واطلع على اوضتكم. طبعا لو كان باختياري ما كنتش اتجوزت ادهم، حتى لو كنت هفضل طول عمري من غير جواز. ما كانش جوايا ليه اي مشاعر حلوة. كل اللي كنت بحسه ناحيته انه مجرد واحد شغال عندنا. اول ما طلعت الاوضه بتاعتي كنت متعصبه، ولقيت ادهم طالع معايا.
مجرد ما دخلت الأوضة بقول لك ايه اسمك ايه انت بالنسبة لي واحد بيشتغل عند بابا وبس، مش اكتر من كده. اوعى بقى تفكر ان انت تنسى نفسك معايا، مش هتقرب مني. اوعى تفكر ان انت هتبقى جوزي في يوم من الايام، تمام؟ وكلها كام يوم وهخليك تطلقني وكل واحد فينا يروح لحاله. انا اصلا مش طايقاك، وعمر ما كنت اتوقع ان يوم زي ده يمر في حياتي. اياك مهما حصل الاقيك تقرب ناحيتي. وقبل ما اكمل كلامي لقيته واقف بيضحك وبصوت عالي كمان، زي ما يكون كان بيستفزني. قال لي يا بنتي ما تهدى على نفسك شوية، ايه كل الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ على فكرة من غير ما تقولي اي حاجة، انا اصلا ما كنتش ناوي اقرب لك، مع ان انت مراتي وحلالي ومفروض ان انا اقرب لك، لكن انا بقى راجل وراجل قوي وما بحبش اخد اي حاجة من حد غصب عنه، لازم يكون برضاك الاول. قلت له هو ايه ده بقى اللي هيبقى برضايا ولا غصب عني؟ انت اصلا مش هتقدر تقرب مني، هو انت ناسي نفسك ولا ايه؟ بنفس الضحكة قال لي ماشي يا ستي، انا بقى هروح انام لان شكلك تعبانة ومش قادرة حتى تتكلمي. لقيته قام ونام على السرير بتاعي. انا اصلا مش متعودة ان حد ينام على سريري. انت بتهبب ايه اللي انت بتعمله ده؟ الظاهر كده ان انت جريء زيادة عن اللزوم. قال لي هكون بعمل ايه يعني؟ هنام؟ هو حضرتك عندك اي مانع ان انا انام ولا حاجة؟ قلت له ايوه طبعا عندي مانع. اتفضل قوم من هنا، نام بقى على الكنبة او حتى على الارض او حتى ادخل نام في الحمام، انما ما تنامش على السرير بتاعي. وبطل ضحك وهزار بقى. هو انت ليه مش حاسس بيا ومش حاسس بالمصيبة اللي انا فيها؟ انا مصدومة النهاردة صدمة عمري. معقولة الشخص اللي انا بحبه يتخلى عني بالسهولة دي وقدام الناس كلها؟ ازاي يصدق الفيديوهات دي وكمان الفيديوهات اللي ملت المكان والناس كلها شافتها؟ معقولة ده يحصل فيا؟ انا مش عارفة مين اللي ممكن يكون عمل فيا المقلب ده. وحضرتك بقى قاعد تضحك وتهزر ولا اكن في مصيبة حصلت. فعلا محدش بيحس بالوجع غير صاحبه وبس. كنت بتكلم وانا منهارة ودموعي كانت قاعدة بتنزل. لقيته قرب مني وقعد يمسح لي في دموعي. قال لي تصدقي خسارة دمعة واحدة من عيونك تنزل على واحد زي ناصر ده. انا عاوزك تهدي بقى وتبطلي عياط، وان شاء الله كل حاجة هتبقى خير وهنعرف مين اللي عمل كده. اللي انا متأكد منه ان الفيديوهات دي فعلا مش بتاعتك. اهدي انت بقى علشان خاطري واحمدي ربنا ان هو كشف لك البني ادم ده على حقيقته. الله اعلم بعد الجواز كان هيعمل فيكي ايه. احمدي ربنا بقى. بصراحة ادهم كان عنده حق في الكلام اللي بيقوله. المفروض ان احمد ربنا ان انا فعلا عرفت حقيقة ناصر في وقتها. بابا كان قاعد في الريسبشن، جت ماما وقالت له ايه ده بقى يا صلاح، هو انت هتفضل قاعد طول الليل هنا ولا ايه؟ تعالى يا حبيبي ننام شويه في الاوضه بتاعتنا. قال لها سيبيني في حالي دلوقتي يا نجوى، سيبيني في اللي انا فيه، اللي فيا مكفيني. انا نفسي اعرف مين اللي عمل فيا الحركه القذره دي، مين اللي عاوز يفضحني يوم فرح بنتي؟ اكيد ده حد من اعدائي. قالت له طيب تعالى ارتاح شويه في الاوضه وبعدين يا حبيبي ابقى فكر براحتك وهتعرف مين اللي عمل كده، بس هتعرف وانت مروق. في الوقت ده جت مرات بابا واسمها صابرين. قالت له صلاح الليله ليلت على فكره. قال لها صابرين مش وقتك خالص وده مش وقت خناق، خلينا بقى في المصيبه اللي احنا فيها. قالت له لا يا اخويا وقته، هو انت من شويه كده كنت قايم ورايح مع الست نجوى ولما انا جيت تقول لي مش وقته؟ لا يا حبيبي وقته. ماما قالت لها يا صابرين احنا في مصيبه كبيره قوي مش بنهزر، وبعدين هي نورة لو كانت بنتك اكيد ما كنتش هتتصرفي كده. ضحكت مرات بابا والله يا اختي انا مالي بالموضوع ده، انتوا وبنتك اصلا مشاكلكم كتيره وجعتوا دماغنا، وبعدين انا ولا مره جبت لجوزي اي مشكله، مش كده ولا ايه صلحتي؟ ردت ماما قالت لها يا اختي انت طول عمرك بتاعت مشاكل، واكبر مشكله حصلت في حياتنا لما اتجوزت صلاح جوزي. قبل ما تكمل كلامها بابا قطعها، بس انت وهي بقى انا مش طالع ولا عندي واحده فيكم، انا هنام هنا في الصاله، كل واحده فيكم بقى تطلع على اوضتها، مش عاوز وجع دماغ كتير، انا مش ناقص قرف الستات بتاعكم ده. ماما ومرات بابا بصوا هما الاتنين لبعض كانوا متغاظين قوي. بابا قال ها سمعت الكلام اللي انا قلته ولا تحب اقوله تاني؟ يلا بقى تصبح على خير انت وهي، بلاش وجع دماغ، جاتكم القرف نسوان. تاني يوم صحيت من النوم وما لقيتش اللي اسمه ادهم ده جنبي، قلت احسن برضو. قمت علشان اخد الشاور بتاعي وفجأة لقيت تليفوني بيرن، بس كان رقم غريب. اول ما فتحت قلت الو. المتصل كانت واحدة ست قالت لي صباحية مباركة يا عروسة، يا رب تكوني مبسوطة بجوازك ده، مش عاوزاكي تفرحي كتير يا حبيبتي،
لان زي ما خلاتك مطلقة يوم فرحك كلها كام يوم، والعريس اللي انقذك ده هيموت وهتبقى ارملة ان شاء الله. طول ما انا وراك وفي حياتك هخلي حياتك زي الجحيم انت واهلك، بس الصبر عليا. انت ايه لسه جاي ورا يا حبيبتي؟ قلت لها طيب انت مين وقصدك ايه بالكلام اللي انت بتقوليه ده، وعاوزه مني ايه؟ هو انا اذيتك في حاجه؟ قالت لي انا مش متصل عشان اعرفك انا مين، انا بس اتصلت بيك علشان ابارك لك يا حبيبتي، يلا سلام بقى يا عروسه. قفلت الخط في وشي. حاولت ارن عليها تاني لكن التليفون بتاعها اتقفل في نفس اللحظه. قعدت اقول لنفسي يا ترى مين دي وليه بتعمل معايا كده اصلا. قررت ان اقول كل حاجه لماما والبابا كمان، يمكن اي حد فيهم لما يفكر يعرف مين الست دي. ولما نزلت الريسبشن لقيت ماما في وشي. صباح الخير يا ماما، هو بابا موجود؟ هو مش راح الشغل ولا ايه؟ بصراحه كده كنت عاوزاه في موضوع مهم. فيه رقم غريب رن عليا، واحده ست اللي كلمتني وقالت لي، وقعدت احكي لماما عن كل الكلام اللي الست الغريبه قالته لي. قالت لي نعم، بتقولي ايه؟ وبعدين يا ترى مين الست دي ومصلحتها ايه علشان تعمل فيكي كده؟ بقولك ايه، انا حاسه ان الموضوع ده فيه صابرين مرات ابوكي. الست دي مستلكه طول عمرها، ما بتحبلناش الخير ابدا، بتغير مننا. اكيد هي اللي ورا اللي حصل ده كله وورا الفضيحه اللي حصلت امبارح كمان. قلت لها تفتكر يا ماما؟ بس لا، الصوت اللي كان بيكلمني مش صوت صابرين خالص. قالت لي ايوه افتكر، صابرين دي طول عمرها ست قادره وتعمل مليون حاجه، والصوت سهل قوي انه يتغير، او ممكن تكون مشغله واحده معاها وهي اللي بتتصل عليكي. في الوقت ده جت صابرين قالت انا سمعت كل حاجه على فكره يا ست نجوى، انت عاوزه توديني فين بالظبط؟ عايزه مني ايه؟ فهميني، عملتلك ايه علشان تشك فيا بالطريقه دي؟ انا من زمان وانا في حالي، ما بحبش ادخل في اللي ماليش فيه. وبعدين انا يعني هخلي جوز راسه في الارض؟ هو انا اتجننت للدرجه دي؟ ما تعقلي بقى يا ست نجوى انت وبنتك، انا مش مجنونه لدرجه ان انا اعمل حاجه زي كده. الله يسامحكم انتوا الاتنين على ظنكم السوء فيا. وقعدت تبكي قدامنا وبعد كده سابتنا ومشيت. بصراحه ما بقتش عارفه اصدق الناس اللي حواليا، ولا عارفه مين الصادق ومين الكذاب، ومين اللي بيقول الحقيقه ومين اللي بيكذب طول الوقت. الناس اللي حواليا حاسه ان كلهم بقوا منافقين بطريقه تخوف قوي. ماما قالت لي ما تصدقيش دموعها دي دموع تماسيح يا حبيبتي. الست دي طول عمرها واحده كدابه بتخدعنا بشويه الدموع دول. احنا بقى هنستنى لما ابوك يجي من الشغل ونشوف هنتصرف ازاي، وان شاء الله هنعرف مين اللي ورا كل اللي بيحصل. ادهم وبابا هما الاتنين كانوا في الشغل، كل واحد فيهم كان قاعد في مكتبه. اما في مكتب ادهم دخل عليه واحد اسمه لؤي. اهلا اهلا بعريس الغفله، تصدق ان الحركه اللي انت عملتها دي حركه ذكيه قوي يا سي ادهم؟ قال له قصدك ايه يا لؤي؟ رد لؤي قصدي يعني ان انت تعمل الفيديوهات المتفبركه وتعرضها قدام الناس كلها وتبقى فضيحه كبيره قوي للحاج، علشان في الاخر تتجوز بنته الوحيده وتبقى انت الكل في الكل. مش كده برضه هو ده اللي حصل؟ ده انت دماغك دي ايه يا ابني؟ انت شيطان؟ ده حتى الشيطان ما يعرفش يفكر كده زيك، ده حتى الراجل اللي بيحبك عرفت تضحك عليه. ادهم قال له ايه الكلام الفارغ اللي انت بتقوله ده؟ معقوله نعمل حاجه حقيره زي كده؟ ده انا لحم كتافي من خير الحاج، معقول افضح بنته يوم فرحها؟ انت اتجننت ولا ايه يا ابني؟ وبعدين هو اللي عرض عليا ان انا اتجوزها، وبعدين ايه الثقه اللي انت بتتكلم بيها دي؟ ضحك لؤي يا ابني انا مش عيل قدامك، انا فاهم كل حاجه، بس بصراحه بحب كده اسكت واشوف اللي قدامي اخره معايا ايه. بصراحه كده برضه الخطه بتاعتك في منتهى الذكاء وعجباني دماغك. قال له الكلام ده وسابه ومشي. ادهم كان قاعد متعصب قوي وكان مخنوق ان حد بيفكر فيه بالشكل ده. قعد على المكتب وكان متضايق، قعد يقول لنفسه معقول الناس بقى تفكيرها بالطريقه السيئه دي؟ انا عمري ما عد الايد اللي اتمدت له ابدا. اما بابا كان في مكتبه دماغه كانت قاعده تودي وتجيب، وقعد يقول لنفسه يا ترى مين ممكن اللي يبقى عمل فيا كده؟ انا متاكد ان ده حد من اعدائي عاوز يوتر راسه قدام الناس. وفجاه التليفون بتاعه رن وكان الرقم غريب، ولما فتح قال الو. مين بيتكلم؟ كانت نفس صوت الست اللي كلمتني. قالت له مبارك عليك، فضحت بنتك، ولسه اللي جايه اقوى يا صلاح يا مغربي، ايامك اللي جايه كلها هتبقى مفاجآت. انت مين وليه بتعملي معايا كده؟ من اللي زقك عليا وليا انت؟ قالت له في الوقت المناسب هتعرف كل حاجه وهتعرف انا مين بالظبط، بس عاوزه اقولك ان انا بنتقم منك على اللي انت عملته فيا، وكفايه عليك لغايه كده. اسيبك بقى تخمن انا مين وتشوف عمايلك السودا اللي انت عملتها طول عمرك، يمكن ضميرك يصحى في يوم من الايام. قالت له الكلام ده
وقفلت التليفون في وشه. بابا كان قاعد محتار ورن عليها برضو، لكن لقى تليفونها اتقفل. رمى التليفون من ايده بعصبية وقعد يقول: يو بقى، انا اعدائي كتير قوي، انا مبقتش عارف اصلا مين حبيبي من عدوي، انا ناس انا عملت ايه، بس لازم فعلا اصح ضميري شوية واعرف فيه ايه بالظبط. ومرت الساعات ورجع بابا البيت، وادهم كمان كان معاه. لما اتكلمت قدام الكل عن المكالمة اللي جات لي، بابا قال لي انا برضو جات لي نفس المكالمة، كلنا كنا هنموت ونعرف مين الست اللي عملت كده فينا واللي اتسببت في الفضيحة الكبيرة دي. ناصر كان قاعد مع والدته، قالت له: ما تبطل بقى يا واد، هو انت هتقطع نفسك علشان البت دي؟ يقطع الحب وسنينه بقى حتة بت زي دي ملهاش اي لازمة، تخليك قاعد كده في البيت زي النسوان وبتندب حظك. بكرة يا سيدي هجوزك ست ستها. قال لها: حب ايه يا ماما وست ستها ايه؟ هو انت فاكراني ان انا زعلان وحاطط في نفسي قوي علشانها، ولا فاكراني ان انا بحبها بجد؟ لا طبعا، انا كل اللي انا حزين عليه كل الاملاك اللي عندهم، ده البت دي مكتوب باسمها حاجات كتيرة قوي يا ماما، وانا بقى في لحظة غضب وذكاء ضيعت كل ده من بين ايديا. انا بالنسبة لي اللي اهم من نورها هو فلوسها، بس انا فعلا طلعت غبي قوي. قالت له: شوف، وانا اللي كنت زعلانة عليك قوي وصعبان عليا، خلاص يا عم قدامك فرصة ان انت ممكن تروح وترجعها. قال لها: اهو ده بقى المستحيل بعينه. عارفة ليه بقى يا ماما؟ لانها اتجوزت في نفس الليلة، يعني انا ضيعتها من ايدي، بس خلاص بقى، بس انا برضو مش هسكت. قالت له: هتعمل ايه؟ قال لها: في الوقت المناسب هقولك هعمل ايه بالظبط، او تقريبا انا عملت خلاص. قالت له: عملت ايه يا موكوس؟ استرها يا رب، حكيم انت شكلك كده من الصبح مش مريحني. استنى هنا يا واد انا بكلمك، انت سايبني ورايح على فين؟ يا دي المصايب اللي احنا فيها، الواد ده شكله كده مش هيسكت الا ما يودي نفسه في 60 داهية ابن الموكوسة ده. مرت الايام وما كانش فيه اي خبر جديد، وشك في كل الناس اللي حواليا كل يوم كان بيزيد اكتر من اليوم اللي قبله. كنت هموت واعرف مين اللي عمل فيا كده وبيتمنى لي الشر بالشكل ده. وفي يوم قررت ان انا اراقب مرات ابويا وراقب تصرفاتها، لانها كانت اكتر واحدة بشك فيها. ناصر كان مراقب مكتب بابا واستنى لما خرجوا من الشغل وضرب رصاص عليه هو وادهم، لكن محدش فيهم اتصاب. ركبوا هما الاتنين العربية بسرعة ورجعوا على البيت. ادهم قال لي: بابا والله يا عمي انا بعينيا دول شفت اللي اسمه ناصر، ايوه هو اللي ضرب علينا النار. بابا قال له: طيب حس كده بقى، انا هوريه صلاح المغربي هيعمل فيه ايه، هو اللي بدأ معايا اللعب. ادهم قال له: هتعمل ايه بس يا عمي؟ بصله بنظرات كلها شر زي ما عملت في اللي قبله، ولا انت اول مرة تشتغل معايا ادهم؟ ما انت عارف كل حاجة عني. ادهم اتصدم: نعم، هو حضرتك بتقول ايه يا صلاح بيه؟ لا طبعا، انا مصدقت ان انت نسيت الموضوع دي. وقبل ما يكمل كلامه ماما قربت منهم. بابا قال لأدهم بصوت واطي: قفل على الموضوع ده دلوقتي، مش عاوز اي حد في البيت يعرف اي حاجة عنه، انت فاهم؟ وفي يوم كنت نايمة في الأوضة بتاعتي وسمعت حركة غريبة قوي في الحديقة بتاعت الفيلا بتاعتنا. قمت وبصيت من الشباك ولقيت مرات بابا واقفة مع واحدة ست. الست دي كانت لابسة ماسك على وشها. قلت أكيد دي اللي بتهددني، بما إن أصلا شاكة في مرات بابا، مفيش غير كده. أيوة، ونزلت وفضلت أتسحب علشان أسمعهم هما الاتنين بيقولوا إيه. ولما وقفت من بعيد لقيت مرات بابا بتقول: بقولك إيه، ما تجيش عندي الأيام دي خالص، لأن في شوية قلق في البيت وشاكين فيا، لو حد شافنا هتبقى مصيبة كبيرة قوي، وبصراحة كده مش عاوزة أي حد يعرف حاجة زي دي. ردت الست اللي معاها قالت لها: مالك خايفة كده ليه؟ وبعدين انت وحشاني، عاوزة اقعد معاك شوية. اوف، انا اتخنقت من القناع ده، لازم اخلعه علشان اعرف اشوفك كويس وكمان تشوفيني. وطبعا دي اللحظة اللي انا كنت مستنياها، كنت عاوزة اعرف مين الست اللي واقفة معاها دي وحكايتها ايه بالظبط. وفجأة اللي شفته كان صدمة كبيرة قوي بالنسبة لي. يا ترى نورة شافت ايه في الوقت ده وصدمها كده؟ مين الست اللي كانت واقفة مع مرات ابوها؟ وهل فعلا هيبقى لها ايد في اللي حصل لنورة ليلة فرحها، ولا حد تاني اللي عمل كده؟ ومين الست اللي بتتصل بهم في التليفونات وبتهددهم، وغرضها ايه من كل اللي بيحصل؟ كل ده واكتر هنعرفه مع بعض الحلقة الجاية ان شاء الله. عاوزة اقول لكم ان الاحداث اللي جاية هتبقى حلوة جدا، علشان كده ياريت محدش يتأخر، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، واشوفكم بكرة على خير يا اجمل متابعين.